السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي تلاميذ الجذع المشترك العلمي، مرحبا بكم على قناة تتعلم ذاتيا. في هذا الفيديو إن شاء الله غنديرو درس من سلسلة دروس الرياضيات للجذع المشترك العلمي، وهو درس المعادلات من الدرجة الثانية. فضلا وليس أمرا، فعل الجرس ليصلك الجديد وبارطاجي القناة مع أصحابك لتعم الفائدة. بسم الله. Les équations et les inéquations du second degré. المعادلات والمتراجحات من الدرجة الثانية. Pour résoudre les équations et les inéquations de second degré, on utilise le discriminant delta ou bien le discriminant réduit delta prime. باش نوجدوا الحل ديال متراجحة أو ديال معادلة كنستعملوا دلتا، لأن هذه من الدرجة الثانية. نستعملوا الدلتا. لدينا l'équation ax au carré plus bx plus c est égal à 0. Delta est égal à b au carré moins 4ac. Ça c'est une formule. هذه دلتا كتساوي b أس 2 ناقص 4 ac. a b ac. إذا دلتا تساوي b أس 2 ناقص 4 مضروبة في a مضروبة في c. إلا كانت عندنا الدلتا بوزيتيف كنلقاو جوج الحلول، كانت موجبة كنلقاو جوج الحلول. كان الحل الواحد x1 والحل الثاني x2. الحل الأول كنديرو ناقص b زائد جذر مربع ديال الدلتا على جوج في a، جوج a. الحل الثاني كنديرو كذلك ناقص b ناقص جذر مربع دلتا على جوج a، هنا زائد جذر مربع دلتا وهنا ناقص جذر مربع دلتا. pour la factorisation. إلا بغينا نعملوها التعميل كنشدو أ لو كوفيسيون كنضربو في إكس ناقص إكس واحد هو ناقص بي بلس جوج مربع دلتا على جوج أ، عامل لي إكس ناقص إكس جوج اللي هو ناقص بي ناقص مربع دلتا على جوج أ. دابا غادي نديرو مثال وغادي نطبقو فيه هاد دلتا. لدينا المعادلة 3 إكس أس 2 3 إكس أس 2 زائد أو ناقص 24 إكس 24 إكس زائد 5 هم. إذا أ كتساوي 3، ب تساوي ناقص 24، سي تساوي 5. فهم. دابا بغينا نلقاو الحل ديالها ولا نعملوها. خصنا نديرو الدلتا اللي قلنا الدلتا تساوي ب أس 2 ناقص 4 مضروبة في أ في سي. كم تساوي؟ دلتا تساوي بشحال؟ هي ناقص 24 أس 2 ناقص 24 أس 2 ناقص 4 مضروبة في أ 3 مضروبة في سي مضروبة في 5 ناقص 24 أس 2 هي ناقص 24 في ناقص 24. ناقص 24 مضروبة في ناقص 24. إذا نشدو 24 نضربوها في 24 ناقص في ناقص زائد بقات عندنا 24 في 24 16 96 48 576. دلتا تساوي 576 موان 4 في 3 12 في 5 60 موان 60 est égal. دلتا est égal 576 ناقص 60 هي 516. ناقص نلقاو لا غاسين كاري ديال دلتا كم يساوي 516.
عدد نضربو في نفسه يعطينا 516 تساوي 4 مضروبة في 129. جذر مربع 4 في 129. جذر مربع 4 دلتا اتجاه جذر مربع 4 هو 2 جذر مربع 2 مضروبة في 129. نخرجو 2 لهاد الجهة ونحيدو وسط تولي 2 جذر مربع 129. هادي هي الدلتا. دابا خصنا نلقاو إكس واحد. إلا كانت دلتا بوزيتيف كاين جوج الحلول، إلا كانت موجبة كاين جوج الحلول، دو سوليسيون. إكس واحد يساوي كم يساوي؟ يساوي ناقص بي، يعني ناقص بي هي ناقص 24. بي هي ناقص 24 زائد جذر مربع دلتا هو 2 عفوا جذر مربع 2 جذر مربع 129 مقسم على 2 أ. جوج في أ جوج في 3 جوج ضرب 3 تساوي ناقص 24 هي 24 زائد 2 جذر مربع 129 الكل مقسم على جوج ضرب 3 هي 6. خلينا نختازو ضرب ديال 3 يساوي حنا غنعملو بجوج. إذا 2 عامل لي 12 زائد جذر مربع 129. 2 في 12 هي 24. 2 في جذر مربع 129 هي 2 جذر مربع 129 على 2 ضرب 6. نختزلو بهذه غتبقى عندنا إكس واحد يساوي 12 زائد 129 جذر مربع 129 على 6. هذا إكس واحد. غيبقى لينا إكس جوج. دابا حنا لقينا إكس واحد هو غنحتفظو به، ومن بعد نقلبو على إكس جوج. إكس واحد قلنا إكس واحد يساوي 12 زائد جذر مربع 129 مقسم على 6. إكس جوج كم يساوي؟ إكس جوج إكس 2 يساوي ناقص بي شوف صبورها مزيان ناقص بي شحال ناقص بي عفوا ناقص بي هي ناقص 24 ناقص جذر مربع دلتا هي جوج جذر مربع 129 لقينا في الدلتا الكل على جوج هي جوج في 3 هي 6. جوج ضرب 3 تساوي إكس جوج يساوي ناقص في ناقص هي زائد 24 زائد ناقص 2 عامل لي 129 على 2 في 3. إكس جوج يساوي نختزلو ب2 12 ناقص جذر مربع 129 نفس الطريقة اللي درنا في إكس واحد 29 مقسم على جوج ضرب 3. نختزلو بجوج بقى لينا إكس جوج تساوي إكس 2 تساوي 12 ناقص 12 ناقص جذر مربع 2 جذر مربع 129 على 3. هذا على 3 هذا درنا 6 3. دابا حنا لقينا إكس واحد ولقينا إكس جوج. إكس واحد و إكس جوج. نديرو مثال آخر نفهمو مزيان. مثال آخر
المثال الثاني 2 إكس أس 2 ناقص 7 إكس زائد 5 يساوي 0. إذا عندنا أ تساوي 2، ب تساوي ناقص 7، سي تساوي 5. إذا غنديرو الدلتا. دلتا تساوي ب أس 2 ناقص 4 أ فوا سي تساوي دلتا إتيكال ب أس 2 هي ناقص 7 أس 2 ناقص 7 أس 2 ناقص 4 4 أسي 2 في 5 في 2 مضروبة في 5 تساوي دلتا ناقص 7 أس 2 هي ناقص 7 في ناقص 7 ناقص في ناقص هي زائد و7 في 7 هي 49 ناقص 4 في 2 8 و8 في 5 40 ناقص 40 يساوي 9. إذا دلتا إتيكال 9 هذا يعني بأن موجب مربع دلتا هو جذر مربع 9 ويساوي جذر مربع 3 أس 2. دلتا جذر مربع دلتا يساوي 3. هذا مربع دلتا. دابا لقينا دلتا أكبر من 0 بوزيتيف. دونك ليكواسيون ا دو سوليسيون. هذا جوج الحلول x1 و x2. x1 غادي نلقاو x1 إيتيكال موان بي يعني ناقص 7 ناقص 7 بلس زائد جذر مربع دلتا هو 3 الكل على 2 أ يعني 2 مضروبة في أ شحال هي 2 في 2 هي 4 2 ضرب 2 تساوي ناقص 7 هي 7 زائد 3 على 4 هي 10 على 4. نختازلو x1 تساوي 2 على أو 5 على 2 عفوا تساوي 5 على 2. ها x1. دابا نلقاو x2 x2 يساوي ناقص بي ناقص بي هي ناقص 7 ناقص جذر مربع دلتا ناقص جذر مربع دلتا هي ناقص 3 الكل على 2 فوا 2 تيقال ناقص 7 هي 7 ناقص 3 مقسم على 4 تساوي 4 على 4 تساوي 1. إذا غنديرو لا سوليسيون اس إتيكال نبداو من الصغير والكبير 1 5 دومي. الحل اللي لقيناه هو هذا. أو غادي نكتبو لا سوليسيون دو ليكواسيون سي x1 إتيكال 5 دومي x2 إتيكال 1 بحال هكا بحال كتبناهم. إذا بغا نديرو لا فاكتوريزاسيون بغينا نعملوهم. عندنا لدينا x1 و x2 نعملو ليكواسيون on a x1 est égal à 5 demi et x2 est égal à 1. Voilà. Simplification, factorisation, c'est-à-dire a multiplié par, pardon, factorisation. Factorisation. تعميل. factorisation c'est-à-dire تعميل. إذا التعميل اش غنديرو؟ غنديرو a facteur de x moins x1 x moins x1
هاد إكس هي باش هي لقينا ب موان بي بلس راسين دو ديتا سيغ دوزا بها باش لقينا إكس أن. هادي إكس دو فاكتور دو إكس موان إكس دو. Quoi est égal à? C'est égal à 2. 2 facteurs de x moins x1, c'est 5 demi. 5 sur 2. Facteur de x moins x2, c'est 1, moins 1. On développe 2 fois x moins 5 demi, c'est-à-dire 2x. 2 fois moins 5 demi, c'est moins 5. C'est 10 sur 2 et moins 5. 10 sur 2, pardon. 10 sur 2, facteur de x moins 1, c'est égal 2x, moins 2, facteur de x, moins 5, pardon. Divisé par 5 divisé par 10 divisé par 2, c'est 5. Moins 1. Voilà, factorisation. Si on veut vérifier cette factorisation, est-ce qu'il est égal à 2x au carré moins 7x plus 5 est égal à 0. On développe ici. Le développement, c'est-à-dire, voilà نشرو كنديرو لدينا جوج إكس ناقص 5 عامل لي إكس ناقص 1 تساوي نضربو جوج إكس تيكال à 2x multiplié par x moins 1 moins 5 multiplié par x moins 1 est égal. On développe 2x fois x, c'est-à-dire 2x au carré, moins 2x fois 1, c'est moins 2x, moins 5 fois x, c'est 5x, moins fois moins, c'est plus 5 fois 1, c'est 5. Donc, 2x au carré, moins 2x, moins 5x, c'est moins 7x. Moins 7x, plus 5. Voilà notre équation pour les nombres. Tu vois, 2x au carré, moins 7x, plus 5. C'est bon. Maintenant, on fait le tableau du signe de l'équation, de notre équation. Le signe de 2x au carré moins 7x plus 5. Ah. عندنا x عندنا la fonction هذه 2x au carré moins 7x plus 5 qui est égal à 0. C'est égal à 0. Donc on dit on a table de signes dont R entre moins l'infini et plus l'infini. وعندنا الحلول جوج عندنا 5 على جوج وواحد عام كبر 5 على جوج لواحد سي 5 على جوج الكبير هذا والصغير إذا غنديرو الصغير هو الأول غنديرو 1 اللي غنديرو 5 على جوج لأن 5 مقسم على جوج فيها جوج فاصلة 5 حنا عندنا واحد. إلا عوضنا هاد الإكواسيون بواحد ستعطينا غنديرو جوج في 1 أس 2 ناقص 7 مضروبة في 1 زائد 5 كم تساوي 1 أس 2 هي 1 جوج في 1 هي جوج ناقص 7 في 1 هي 7 مزيان زائد 5 جوج زائد 5 كتساوي 7 ناقص 7 كتساوي يساوي 0. إذا هنا 0. فوالا نعاودو تاني إكس ب 5 على جوج عندنا 2 إكس هي جوج مضروبة في 5 مقسم على جوج أس 2 ناقص 7
مضروبة بخمسة على جوج زائد خمسة. واش تا هي غادي نلقاو صفر. كم تساوي؟ خمسة على جوج أس اثنان هي 25 على 4. إذا تساوي 2 مضروبة 25 على 4 ناقص 7 في 5 35 على جوج زائد 5. هنا عوضنا إكس في 5 على جوج. هنا نختزلو بجوج، نحيدو جوج من هنا تبقى لنا جوج. هادي مشات بقات لنا جوج. إذا هادي موحد لها المقام، هادي موحد لها المقام، هادي مازال. نضربوها في جوج غتولي 10. إذا هادو يساووا 25 ناقص 35 زائد نضربها لي بجوج هي 10 على جوج. كم تساوي؟ 25 ناقص 35 هي ناقص 10 على جوج ناقص 10 على 2 زائد 10 على 2 تساوي صفر. حتى هنا تساوي صفر. فوالا. نبغى نديرو الإشارات ما بين الحلين. الإشارات عكس ديال هنا موجبة ولا سالبة؟ فيها جوج يعني موجبة، إذا غنديرو هنا سالبة. والخارج هنا غنديرو زائد زائد، هنا سالبة وهنا موجبة موجبة. ما بين الحلين كنديرو عكس إشارة إذا كانت هنا سالبة نديرو موجبة، كانت موجبة نديرو هنا سالبة. هذا هو الطابلو دو سين. غادي نديرو تمرين آخر باش تفهمو مزيان. جوج إكس أس 2 زائد 9 إكس زائد 9 إكس زائد 4. هنا كم تساوي؟ إتيكال 2 B إتيكال 9 C إتيكال 4. Donc, pour résoudre cette équation, on doit faire le discriminant delta. Delta est égal B au carré, c'est-à-dire 9 au carré, 9 au carré, moins 4 fois A fois C fois 2 fois 4 est égal. Delta est égal. 9 au carré, 9 fois 9, c'est 81. Moins 4 fois 2, 8 fois 4, c'est 32. Donc, 81 moins 32 est égal à 49. 49. Bon, la racine carrée de 49, racine carrée du delta est égale à la racine carrée de 49. Est égale à racine carrée de 7 fois 7. 7 fois 7, c'est 49. Est égal à la racine carrée de 7 au carré est égal à 7. Donc delta, racine carrée de delta est égale à 7. On le regarde comme ça. C'est bon. Donc delta est positif. L'équation admet deux solutions, x1 et x2. x1 est égal moins b, c'est-à-dire moins 9, moins b, moins 9, plus la racine de delta, plus 7, sur 2a. 2a, c'est 2 fois 2. C'est égal à 4. C'est égal. Moins 9 plus 7, c'est moins 2. Sur 4, on simplifie par 2, c'est moins 1,5. Voilà x1. Donc x2 est égal moins b est égal à 8, b c'est 9, donc moins 9, moins 7, la racine carrée de delta c'est moins 7, sur 4 est égal à moins 16, sur 4 est égal à moins 4. Moins 16 divisé par 4, c'est 4, moins 4. Voilà la solution. Donc S est égal
l'ensemble de solutions. L'ensemble de solutions est égal à moins 4 moins 1,5. Moins 4 moins 1,5. J'écris moins 4 parce que moins 4 est inférieur à moins 1,5. كتبت ناقص 4 لأنها أصغر من ناقص 1 على 2 بالترتيب. فوالا من الصغير للكبير. فوالا لا سوليسيون. إلا بغينا دابا نديرو لا فاكتوريزاسيون، التعميل ديال هادو. قلنا بأن إلا بغينا نعملو كنديرو A c'est quoi? C'est 2 multiplié par x moins x1. x1 c'est quoi? C'est moins, c'est plus 1,5. Facteur de x, moins x2, moins 4 c'est plus 4. On développe ça, 2 fois x et 2 fois 1,5. C'est-à-dire 2x plus 2 fois 1 c'est 2, divisé par 2 c'est 1. Facteur de x plus 4. Voilà. Si on développe ça, ce produit, on trouve 2x au carré plus 9x plus 4. غادي نقلبو دابا نشرنا هذه غادي نقلبو. بون غادي نشرو هذه 2x au carré. تشوف مزيان. فوالا 2x plus 1 عامل لي x زائد 4. نضربو جوج x هنا كتساوي جوج x مضروبة في x زائد 4 نشر زائد 1 مضروبة في x زائد 4. جوج x في x هي جوج x أس 2 مزيان زائد جوج x في 4 هي جوج في 4 هي 8 x زائد 1 في x هي x زائد 1 في 4 هي 4. إذا عندنا جوج x أس 2 ما كاين معاش غنجمعو الأس كاين هذا وبقات 8 x زائد x هي 9 x زائد 9 x لأن راه كاين واحد x واحد زائد 4. هذه هي الكوسو ديالنا اللي عطيناه. حنا درنا الحل ديالها لقينا موان 4 موان 1,5 ودرنا لا فاكتوريزاسيون التعميل ديالها. حنا فيريفينا الفاكتوريزاسيون لقينا ليكواسيون. دونك غنديرو الإشارة ديالها طابلو دو سين. طابلو دو سين. طابلو دو سين. كوا ديال فونكسيون. لا فونكسيون اللي عندنا هي جوج اكس او كاري زائد 9 اكس زائد 4. طابلو دو سين ديالها هو إيكواسيون. عندنا جوج إكس أس 2 زائد 9 إكس زائد 4. هادي هي الإيكواسيون. هنا إكس هنا ناقص ما لا نهاية هنا زائد ما لا نهاية c'est-à-dire dans R dans mon définition c'est R moins l'infini plus l'infini. عندنا الحلول اللي لقينا إكس واحد كيساوي موان 1,5 و إكس جوج تيقال موان 4. عم كبر موان 1,5 ولا موان 4. موان 1,5 سي موان 0,5 ناقص 0,5 وهذه ناقص 4. إذا هذا هو الكبير. حنا غنديرو هاد الصغير هو الأول. غنديرو موان 4 إيسي أبري موان 1,5 كوم سا. غادي نعطو الإكس 4 نشوف شحال كم تساوي. سي إكس تيقال موان 4 سي إكس تيقال موان 4 فيرفيسي نديرو جوج مضروبة في ناقص 4 أس 2 زائد 9 مضروبة في ناقص 4 زائد 4. ناقص 4 في ناقص 4 هي 4 في 4 16 ناقص في ناقص زائد
هي 2 مضروبة في 16 ناقص 9 في ناقص 4 هي ناقص 9 في 4 هي 36 زائد 4 16 في 2 هي 32 زائد 4 ناقص 36 تساوي 32 زائد 4 هي 36 ناقص 36 ناقص 36 عفوا تساوي 0. إذا هنا تساوي 0. فوالا كندير بحال هكا. هنا كتنعدم الكوسو كتنعدم هنا. إلا عطينا 4 ناقص 7 تنعدم. غنشوفو إلا عطيناها ناقص 1 على 2 غنديرو 2 عامل لي ناقص 1 على 2 أس 2 زائد 9 إكس ديما هو ناقص 1 على 2 زائد 4 2 مضروبة ناقص في ناقص أس 2 ناقص في ناقص هي زائد 1 على 2 على 1 على 2 هي 1 على 4 1 على 4 فوالا زائد وبيان ناقص 9 في 1 9 على 2 زائد 4 هو أنا 2 في 1 هي 2 على 4 ناقص وبين زائد 4 ناقص 9 على 2 2 على 4 بنختزلو ب 2 تبقى عندي 1 على 2 زائد واحد المقام لهاد 4 يا تولي عندي 8 على 2 ناقص 9 على 2 تساوي المقام واحد هو 2 1 زائد 8 1 زائد 8 ناقص 9 تساوي 9 ناقص 9 على 2 تساوي 0. إذا هنا كتنعدم نديرها كتساوي 0. إذا لا فونكسيون إلا عودنا إكس ب سي إكس تيكالا موان جان دومي كنلقاو 0 سي إكس تيكالا موان 4 غنلقاو 0 بحال هاد كتنعدم. بالنسبة للإشارة قلنا ما بين الحلين الإشارة عكس هنا موجبة العكس ديالها سالبة وعلى خارج الحلول هنا موجبة هنا كرواسونت ديكرواسونت هنا كرواسونت هنا متزايدة متناقصة متزايدة. إلى هنا نكتفي بهذا القدر، وإذا أعجبك الفيديو دير لايك باش تشجع القناة على الاستمرار، والسلام عليكم.